يلا قوي شوي اذا بدك، يعني اقوى من هيديك. ما عادش تسمعي، تسمع ميشو ما بيعرف شيء. ولا شيء. لا ما بصدق ايدين بسمة ما حرقوني. يلا زيح من هون، ما بتعرف تلعب. زيح. اي كسر لي ايدي. تانيا هديك هديك المام. ما لا لا مش تانيا، ليك شوفي هديك، شوفي هديك هيك. لا انه انا على ذوقي. ايه على ذوقك ليه يعني؟ برافو. يمكن بدها اكثر شوي، الا اذا ضربتيها غلط بتفوت. بتعرفي انه ما شفت اغبى منك؟ شو بدك فوت؟ هيدي مش لإلي، هيدي لإلك انت، لإلك كل شيء، هو لإله ولا شيء. يلا. واو نانيا ما عادش عامله مثلي. لك شو ما بيعرف يلعب. ايه ما انا قلت لك انا هلا بس وقف هون مش ما بيقدر يعرف يعمل شيء. ليش؟ لانه بيخاف مني. انا ما بعمل هيك، بس بفزع ايدي مش بيعمل. عن جد؟ عن جد؟ ذكرتيني بابو الفوارس. عامل لك الضحك. يا الله يا الله جعزني. هيك هيك سوي بيعمل لك هيك. بتعرفي ليه؟ لانه هو مش متعودين عليه هيك. زيحة بدي خسر ميشو. يلا انا معك للاخر. تانيا لك شوفي شكلنا، تعي تعي نضحك شوي على شكلنا. على مين؟ على شكلنا. ما بتزبط هيدي. جاي تتكبر. اضربيها direct direct عليها. ايوه وين بتفوت؟ هون على قلب. فوتيا فيها direct معلوماتك الحب. انا ميشو انا. بتعرفوا انه ما ميشو كثير بحب يعمل هيك، ولا لإله لإلي. كيف ما بيجي لعنده. لا ما تنزعي لنا، ما تنزعي لنا. Hi guys. Guys, guys. Ready? Are you ready? عزوز, are you ready? Yeah. هاتي هاتي بس خسر تاني احسن قطع. احسن ما هلا تنقم لي راسي. تانيا قولي له ما شيء يقول هيك كأنه انا ما بعرف العب شيء، ما مفكر حاله هو اللي بيعرف يلعب. انا ما بعرف العب بس ما رح خليها تخسرني. انت خسران في جميع الاحوال. الله يخليك. لك شفت اني عم تعمل حالها ليه حطيت دو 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 دو؟ ما بقدر. كيف ما بتقدري؟ لك شو كيف عم تعمل؟ عادي. طب يلا يلا set set. مين دور الاسياس؟ ما بقدر. يلا وين هون؟ قدرك. لا هونيك. هونيك. Okay هون. Okay هون. مش سايبتيها طيب، مش سايبتيها. طب بعد ما خلصت. زيح من هون عم بتخسرنا. لا هلا برهوم قد المسؤولية. واو يا حبيبي. حدا لحدا. ميشو لا هيدي رح تفوت. مش معقول. لا خلص خلص، تعال لك، تعال لك شغله. حط هي هيك. هون الضربات البعيد ليه بقول لك صعبين؟ لانه اذا نكزه زاحت هيك كثير بتفرق على هيدي. زيحي شوي. قربي قربي معي. حطي عينك على البيضة، ليكي قد ايه البيضة أكبر من هيديك. شفتيها؟ لأنه هي أقرب. بدك تجربي تحطيها symétrique لهيديك. يعني حطي هيدي هيك ووطي، أنت حاطة الستيك okay؟ هلا ما تركزي على الستيك، أنت بس لقيها. وطي هيك هيك كيف تعلى الستيكة. بدك تحطي الستيكة تصير مخبية السبعة وتعلي. okay، ومين سألك؟ لا ما حدا سألني، بس بحب أعطي معلومات. يعني يمكن ظابطة ما بعرف، بس ما تزيحيها انت وعم تضربي، هلا بطلت ظابطة يعني. انت لازم تفوتها هونيك. ميسو انت اول. هلا لك على الناس. والله.